السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله هنبدأ النهاردة أول درس في قناتنا اللي هي قناتنا من الآخر. ومن الآخر فعلا هنتعلم إن شاء الله قراءة اللغة الإنجليزية. طبعا موضوعنا النهاردة يا جماعة اللي هم الضعاف في القراية، اللي هو ما يعرفش يقرأ إنجليش خالص. طبعا عملنا هنا فكرة، ربطنا اللي هو الانجليش ليترز اند Arabic letters اللي هي الحروف في اللغة الإنجليزية والحروف في اللغة العربية ببعض. طبعا لقينا فيه تشابه كبير جدا، يعني هتلاقي الأصوات أو النطق يعني تكاد تكون واحدة. طيب عملنا فكرة بسيطة جدا اللي هي word family. نظام المقطع حرفين مع بعض، ودي هتسهل لك كتير قوي في النطق. يعني عندك الاي مع التي اللي هي نطقهم نطقهم ايه طبعا نيجي الاول كلمة عندك، طبعا ده حرف السي وده ليه نطقين، يا اما بينطق زي الاس يا اما بينطق زي الكاف. وطبعا هنعرف فيما بعد امتى ينطق حرف السي زي الاس وامتى ينطق زي الكي او الكاف. تمام، لان ليه قاعده، هو السي عامه لو جه وراه حرف الاي والاي الاي والاي والواي بنطقه سي، او زي الاس غير كده بينطق كي، او اللي هو ما يشابه في العربي اللي هو حرف الكاف. تبقى الكلمه على بعض طبعا ده صوته في اللغه الانجليزيه ك كات. وعندي حرف البي اللي هو صوته في اللغة الإنجليزية ب. طيب يشبهه ايه في العربي؟ حرف البي، تبقى الكلمة ايه؟ بات. طيب حرف الام صوته في اللغة الإنجليزية طيب في اللغة العربية يشبهه ايه؟ حرف الميم. حتى انت بتضم الشفايف في الام وبتضمها في حرف الميم، تبقى الكلمة ايه؟ مات. شوف ادي الام اهي وادي المقطع اللي احنا ثبتناه اللي هو تبقى الكلمة على بعضها ايه؟ مات. طيب حرف الاتش ما بننطقش الاتش ده خالص، ملوش علاقة بالانجليزي هنا في نطق الكلمة، هو الصوت بتاعه ه ه. طيب يعني يشبه ايه في العربي؟ تمام برافو، حرف اله، تبقى الكلمة ايه؟ هات. تمام، نشوف الكلمة اللي بعدها كده بادئة بحرف الار. حرف الار صوته في اللغة الإنجليزية يا جماعة ار. طيب يشبهه ايه في العربي؟ تمام، حرف الر، تبقى الكلمة ايه على بعضها؟ ادي الار قلنا هينطق زي الر، وادي المقطع بتاعنا اللي احنا ثبتناه اللي هو نطقه تبقى الكلمة على بعضها ايه؟ رات. برافو. طيب بعد كده الكلمة اللي بادئة بحرف الاس، طبعا صوته في اللغة الإنجليزية طيب يشبهه ايه في العربي؟ اللي هو حرف السين، تبقى الكلمة ايه؟ سات. اخر كلمة الكلمة بادئة بحرف الايه؟ ب ب تبقى الكلمة ايه؟ بات. تمام، الطريقة سهلة وبسيطة جدا. احنا طبعا كل مرة هناخد مقطع جديد، ناخد مقطع تاني مع بعض اللي هو الحرفين اللي هم الاخار دول الاي والار، الصوت بتاعهم او النطق بتاعهم ار. التاني اللي احنا خدناه شويه الاي والتي لكن ده الاي مع الار ار. طيب والبي اللي هو ب بار. وادي ك كار. فار ج ج جار. شفتوا الدنيا بسيطة وسهلة وجميلة. طبعا النهاردة يا جماعة كان أول درس كده مبسط نبدأ بيه ازاي ننطق ونسهل على كل دارسي اللغة اللي عايز يدرس، سواء طالب مخلص، ولية أمر، أو ست بيت عايزة تتعلم القراية عشان تساعد أولادها في البيت، اللي حابب ان هو يدرس الانجليزي من البدايه. طبعا الريدنج من الاشياء المهمه جدا، انا ما اعرفش من غيرها ان انا اساسا ابتدي لغه او اتعلم لغه. وطبعا كل مره هنزود كده الجرعه، يعني الجرعه النهارده كانت بسيطه، المره الجايه هناخد اكتر من مقطع وهنستمتع
والله هتستمتع بقراءة اللغة الإنجليزية وبتعليم اللغة الإنجليزية. بس الرجاء منكم دعمنا بسبسكرايب ولايك وفعل القناة معانا عشان نقدر نتواصل ونقدر نبذل مجهود أكبر معاكم. وإن شاء الله بإذن الله بعد تأسيس القراية والريدنج والقراءة هنخش في تأسيس الجرامر اللي هو القواعد، والدنيا هتبقى إن شاء الله زي الفل. وأشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية ودروس جديدة في قراءة اللغة الإنجليزية، تعلمها من تحت الصفر. السلام عليكم.